رايحين نحكي عن السعال بشكل عام. مهم. السعال الجاف، السعال إذا كان مصحوب ببلغم، والسعال الديكي، وخاصة إنه هاليومين صايبني سعال شديد أنا، فحسيت بالسعال بسلامتك. وإلا إنه جينا نحكي بالإذاعة، لأنه اللي بدي يعمل جمال بده يعلي عتبة بيته، رغم إنه صايبني السعال فاعذروني إذا إجتني السعلي، لكن راح أحكي عن علاجات السعال. أول شيء بدنا نحكي عن علاجات السعال بشكل عام. هي وصفات موثقة. طبعا السعال في منه السعال الديكي، في منه السعال الناشف، في سعال مصحوب ببلغم. هلا رايحين نحكي عن السعال الديكي. السعال الديكي هي أول وصفة لعلاج السعال الديكي. طبعا من ميزته السعال الديكي بعدي معدي، وبنفس الوقت بعدي، وبنفس الوقت بصير السعلي عالي جدا، بتكون السعلي عالي جدا، الجيران بيسمعوا صوت السعلي. هاي الوصفة الأولى لعلاج السعال الديكي. يذوب مقدار 5 غرامات فستق حلبي، سمغ فستق حلبي. يذوب مقدار 5 غرامات سمغ فستق حلبي. ما يجي مثلا حدا يقول لي انه منين نجيب. كل شغلة بحكيها موجودة في سوق العطارين، موجودة في سوق العطارين. اذا العلاج الاول للسعال الديكي: يذوب مقدار 5 غرامات سمغ فستق حلبي مع ملعقة صغيرة من الزبدة على النار، تؤخذ على الريق ممزوجة مع البابونج، ومساء عند النوم يعمل نفس العملية لمدة 5 أيام. وبعديها يشرب مغلي الزيزفون مع البابونج مقدار كوب واحد، يؤخذ بعد المستحضر الأول لمدة 5 أيام. أن يؤخذ المستحضران في يوم واحد. إذن بعيدة مرة ثانية: الوصفة الأولى لعلاج السعال الديكي: يذوب مقدار 5 غرامات سمغ فستق حلبي مع ملعقة صغيرة من الزبدة، طبعا على كوب ماء حتى الغليان، تؤخذ على الريق ممزوجة مع البابونج، ومساء عند النوم لمدة 5 أيام. وبعدها يعمل مغلي الزيزفون مع البابونج مقدار كوب واحد، ويؤخذ بعد المستحضر الأول صباحا ومساء لمدة 5 أيام. هاي الوصفة الأولى لعلاج السعال الديكي. أنا عم بحكي علاج السعال الديكي لأنه إجوني ناس وما خلوا طب، ما في فائدة، كنا نعطيهم هاي الوصفات بإذن الله يتم الشفاء. هاي وصفة ثانية لعلاج السعال الديكي أيضا. وصفة ثانية لعلاج السعال الديكي أيضا: يغلى مقدار 10 غرامات زهر البنفسج، و25 غرام عسل، و5 غرامات حب الهيل، و3 غرامات كنافة البحر، كله موجود في سوق العطارين، و3 غرامات بزر السفرجل، وغرامين سمغ الفستق الحلبي. أولا يغلى هذا المزيج على النار في 6 كوبايات من الماء لتصبح 3 أكواب. يؤخذ من هذا المزيج 3 مرات في اليوم، كوب واحد بعد الأكل لمدة أسبوع. أولا تؤخذ استراحة أسبوع واحد، ثم يؤخذ لمدة أسبوع آخر جديد ثانيا، يعني باخذ العلاج بعدين بستريح أسبوع، بعاود برجع بياخد هاي الوصفة نفسها. إذا بعيد العلاج الثاني للسعال الديكي أيضا: يغلى مقدار 10 غرامات من زهر البنفسج، و25 غرام عسل، و5 غرامات حب الهيل بنطحنه، و3 غرامات كنافة البحر، و3 غرامات بزر السفرجل، وغرامين من سمغ الفستق الحلبي. أولا يغلى هذا المزيج على النار في 6 كوبايات من الماء لتصبح 3 أكواب. يؤخذ من هذا المزيج 3 مرات في اليوم، كوبا واحدا بعد الأكل لمدة أسبوع. أولا تؤخذ بعدين تأخذ استراحة أسبوع، ثم تعاد الوصفة مرة ثانية. هاي الوصفة كمان بتعالج السعال والسعال الديكي. الوصفة الثالثة لعلاج السعال الديكي: يغلى مقدار 200 غرام من حليب البقر. يغلى مقدار يعني كاسة كبيرة من حليب البقر، إضافة إلى 20 حبة عناب، ثم تحلى بالسكر، بقليل من السكر، ما نكثر السكر. يصفى هذا المستحضر
ثانيا يؤخذ صباحا ومساء لمدة 6 أيام نفس الكمية. هاي الوصفة كنت أعطيها أنا باستمرار لأنه وصفة بسيطة وتعالج السعال الديكي علاج قطعي. يغلى مقدار 200 غرام من حليب البقر بعد إضافة 20 حبة عناب إليه مع تحليته بقليل من السكر. أولا يصفى هذا المستحضر، ثانيا يؤخذ صباحا ومساء لمدة 6 أيام نفس الكمية. هاي حكينا عن علاجات السعال الديكي. في كمان علاجات كثيرة للسعال الديكي. هاي الوصفة اللي بدي أحكيها أيضا تعالج السعال الديكي وتعالج الشهقة أيضا. بنجيب فجل كبيرة يعني يثقب فجلة كبيرة نظير الفنجان وتثقب من أسفلها، ثقب صغير بواسطة مسمار أو غير ذلك، ثم يوضع ضمن سكر نبات ناعم وتوضع فوق كوباية فيسيل منها سائل نظير الماء، فيؤخذ من هذا الماء كل ساعة ملعقة طعام، فبعد كم يوم تذهب السعلة. وهذا العلاج أيضا للسعال الديكي وللشهقة وأيضا يفيد في الربو. إذن الوصفة الرابعة لعلاج السعال الديكي والسعال وتفيد أيضا في الربو. يثقب فجلة كبيرة نظير فنجان وتثقب من أسفلها ثقب صغير بواسطة مسمار أو غير ذلك، يوضع ضمن سكر نبات ناعم وتوضع فوق كوباية فيسيل منها سائل نظير الماء، فيؤخذ من هذا الماء كل ساعة ملعقة طعام، فبعد كم يوم تذهب السعلة. وهذا العلاج هو للسعال الديكي وللشهقة ويفيد أيضا في الربو. فالآن راح نتحدث عن السعلة وتقطيع البلغم مع الصدر ونافع أيضا للرئتين. إذا كان في سعلة وتقطيع البلغم من الصدر ونافع أيضا للرئتين. يقطع راس رماني حلوة ويوضع فوق مقدار ملعقة سمنة بقرية فوق حب الرمان أو زبدة بقرية، إما سمنة بقرية أو زبدة بقرية، ثم نشويها على النار حتى تصبح القشرة نظير الفحم، ثم نعصرها ونشرب ماء 2 باليوم لمدة 3 أيام، فتقطع السعلة ويخرج البلغم بسهولة دون الاحتياج إلى سعال قوي، يعني ما بصير في عنده سعال قوي، بل يخرج أيضا منه البلغم ذاته. في كمان وصفة أيضا إذا كانت السعلة مصحوبة بالبلغم، كل يوم صباحا يغلى مقدار ورقة ملفوف أخضر. كل يوم صباحا يغلى مقدار ورقة ملفوف أخضر منقطعة ونغليها على لتر مي على النار حوالي لمدة ربع ساعة. تطفأ النار وتترك لتبرد ويشرب من ماء قدر الإمكان. إذا عملت هاي الوصفة لمدة 2 أسبوع بإذن الله تعالج السعلة المصحوبة في بلغم. وهي الوصفة اللي بدي أحكيها أيضا تعالج السعال. منجيب فجل منسلقه، بعدين بعد ما ينسلق منتركه ليتلطف شوي يبرد شوي. يؤكل هذا الفجل مسلوقا، وكذلك الماء حين سلق الفجل فيه كمان من شرب المي تبعه، والاستمرار في تعاطيه يؤدي إلى الشفاء التام من السعال. إذن سلق الفجل وأكل الفجل وشرب ميته كمان يفيد في الشفاء التام من السعال. كمان هلأ وصفة بنحكيها لعلاج السعلي. هاي صباحا ومساء يغلى مقدار ملعقة صغيرة من زهر الإكيدينيا، إما إسكيدينيا أو إكيدينيا نفس الاسم. هاي وصفة أيضا تعالج السعلي. يغلى مقدار ملعقة صغيرة من زهر الإكيدينيا في كوباية ماء. لاحظوا كلمة زهر الإكيدينيا، ما قلت ورق الإكيدينيا. يغلى مقدار ملعقة صغيرة من زهر الإكيدينيا في كوب ماء وتحلى بالسكر، وتؤخذ كل مساء كوباية قبل النوم وكوباية صباحا على الريق، فإنها تقطع السعلة أيضا. وبنفس الوقت اللي بياخد هاي الوصفة بعرق وتزول أيضا القشعريرة. مرات في سعلة بيجي معها قشعريرة، هاي الوصفة بتعرق، بنام بعرق وبرتاح وبتروح القشعريرة.
إذن الوصفة بعيدة مرة ثانية. لعلاج السعلة يغلى مقدار ملعقة صغيرة من زهر الإكتدنيا في كوباية ماء وتحلى بالسكر، ويؤخذ كل مساء كوباية قبل النوم وكوباية صباحا على الريق، فإنها تقطع السعلة وتعرق وتقطع القشعريرة أيضا. بناخد اتصال على 446-5564 447-0106 و SMS على 1767. ألو، مساء الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا، كل التقدير واحترام إليك شكرا لك أولا، ودكتورنا الغالي. الله يسلمك. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يجزيك الخير. الله يسلمك. إلي سؤال وإلي عتب ممزوج بكل المحبة والتقدير إليك. أيوة، السؤال: جيراني وصوني أني أتصل فيك اليوم. إيه؟ عيلته رايح أخذها على الدكتور، معها 4 دسكات بالظهر، واصفين له بده براغي وبده صفايح وما بعرف شو. ممكن هاي تتعالج عنها؟ بنحكي هي في ضغط على النخاع الشوكي وفي إلى دواء. واجرها ايوه عم يصيب طول الليل، عم يصيح من رجلها اليوم. بتم تشكي باجريها والوجع في ظهرها ما بتعود تحس فيه. نعم. هلا بنحكي عن علاجات. طيب، العتب الممزوج بالمحبة الكبيرة والتقدير إليك. تفضل. من الأسبوع الماضي، لا اللي قبله، اتصلت من شان ابني اللي قلت لك عم يخرج منه دم، ووصلت لي عشبة على أساس تحكي عنها الأسبوع الماضي وما حكيت عنها. ايوه ماشي. هذا حلو انك ذكرته، لانه بيجي ضغط كتير للاسف يعني. شكرا ما بيلحق. شكرا كتير لك. التقدير الكبير لك وله. شكرا. ماشي. شكرا لك. اهلين. ومعنا اتصال. الو، مساء الخير. 447-0106. الو. السلام عليكم. عليكم السلام. يعطيك العافية. الله يعافيك. تفضلي. كيفك أنسة؟ الله يسلمك. تفضلي. شلونك دكتور؟ الحمد لله. الله يسلمك. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا دكتور. ما بديش اطول، بس بدي اسال سؤال دكتور. هلا انا قلت لك قبل بمره انه انا معايا وسواس. الوسواس هذا دكتور ما عم بيخليني اقعد مع حدا، اني ما بطيق لا اقعد مع حدا ولا حدا يقعد معي ولا اقرب على حدا ولا حدا يقرب علي. حتى كل شوي شوي بغسل ايدي، كل شوي شوي. حتى ما بطيق واحد يكمش موبايلي، ان حدا كمش الموبايل بحس حالي بدي مسحه. ما بطيق اقعد على فرشة حدا ولا اكل مع حدا يعني. ماشي. تكرمي اسمعينا. طيب انت هلا عالجتي حالك من الامراض اللي كنت تشكي منها، مثلا الاذن، تحسس البلعوم؟ والله انا اول باول يعني ماشي بالعلاجات اول باول. الاذن عالجتيها؟ الاذن عندك؟ ماشي بالعلاج اول باول ان شاء الله. ماشي. يلا. بس قبل ما اسكر، انت كنت عم تحكي عن السؤال الديكي. هلا انا كل سنه بالشتاء بيصيبني سؤال ديكي وبطول لحتى يروح. هلا العلاج هذا تبع العناب والحليب البقري ممتاز. بيعالجوا علاج قطعي يعني ما عادش يصير بالشتاء. اختي علاج قطعي انا فيش معلومه عم بحكيها، عم بقول لكم المواد موجوده في سوق العطارين، يعني ما تستغربوا. مثل اول وصفه اما بقول كنافه البحر والسمغل تبع الفوز، كله موجود في سوق العطارين كله. في عناب مجفف دكتور، حتى انا عندي عناب مجفف. خلص ممتاز كله موجود، وهي بتعالج علاج قطعي باذن الله. ما كل معلومه عم بحكيها هي علاج يعني. انا ماشي. هلا الله يجبر بخاطرك دبر لي علاج لهالوسواس. ما هو اذا في شغلات صحيه بتسوي لك الوسواس لازم تعالجيها. مثلا التهاب في الاذن، احتقان بالانف، امراض صدريه، هاي كلها بتتعب الجسم، بتسوي الواحد ما بتخلي الواحد. انا قلت لك اني ماشي بالعلاج اول باول، بس انا بدي اخلص من هالسولافه هي يعني، لانه لوادم كلها ملاحظه. عم يعني بتقولي انت مشيتي في العلاج اول باول، شو العلاجات اللي اخذتيها اول باول؟ انا اخذت هلا زهورات البرد وما شاء الله جابت لي نتائج كبيره يعني. وغيرها شو اخذتي؟ واخذت علاج لتحسس التهاب البلعوم كمان جاب لي علاج، واخذت علاج جاب لي نتيجه يعني. اخذت الفراسيون وكمان جابت لي نتيجه يعني. حتى الصوت بتحسن عندي يعني. طيب كل عشبه عم بحكيها مثل ما عم بحكي عم بتشوفوا، ما هيك عم بصير؟ ايه الحمد لله. انا عم بعطيك المعلومه إلك وللناس يعني، ما بدي اطول عليك. يلا ماشي اسمعينا عشان الضغط يعني على العالم حرام. ماشي اسمعينا. يلا اسمعينا. شكرا. اهلين. هلا. وايضا أنا عم بحكي كل العلاجات من شان المواد اللي متوفرة أو ما متوفرة. وأيضا هاي الوصفة اللي بدي أحكيها أيضا تعالج السعلة
بنجيب حصين ثوم وتوضع بشاشة وتغلى في نصف كوباية مي، ثم ترفع قطعة الشاش التي فيها الثوم وتستحلب ضمن الماء، ويؤخذ الماء صباحا على الريق كل يوم مرة إلى أن يحصل الشفاء. هاي موجودة في كل بيت. يدق حصين ثوم وتوضع بشاشة وتغلى في نصف كوباية ماء، ثم ترفع قطعة الشاش التي فيها الثوم المستحلب وتستحلب ضمن الماء، ويؤخذ الماء صباحا على الريق كل يوم مرة واحدة إلى أن يحصل الشفاء. وصفة كمان لعلاج السعلي: يغلى مقدار ملعقة صغيرة من ورق الزعتر الناعم في كوباية ماء، وتحلى بالسكر نبات، وتؤخذ قبل النوم، ويمكن إعطائها للصغار والكبار. هي الوصفة. إذن علاج آخر للسعلي: ملعقة صغيرة من ورق الزعتر يكون ناعم، تغلى في كوباية ماء وتحلى بالسكر نبات، وتؤخذ قبل النوم، ويمكن إعطاء هذه الوصفة للصغار والكبار. أحيانا في سعلي بتكون مزمنة. هاي الوصفة اللي بدي أحكيها هلأ تعالج السعلي المزمنة صعبة. يؤخذ جوزة من قطعة الخشخاش، بسموه البرقوق. يؤخذ جوزة خشخاش أو في جوزة خشخاش وتكسر، ويؤخذ مقدار ملعقة صغيرة بذر كتان، ويؤخذ أيضا كم تينة يابسة وكم لوزة تكسر مع قشورة، وقبضة صغيرة من حشيشة الشمول، وتغلى في لترين ماء حتى يصبح 1.5 لتر، ثم يصفى ويحلى بالسكر، فيؤخذ باليوم 3 مرات، كل مرة مقدار فنجان قهوة فاترا. يداوم على أخذ هذا العلاج فإنه أيضا يفيد في الربو. بعيد الوصفة لعلاج السعل المزمن والربو: يؤخذ جوزة خشخاش وتكسر، ويؤخذ مقدار ملعقة صغيرة بذر كتان، ويؤخذ كم تينة يابسة تقطع، وكم لوزة تكسر مع قشورة، وقبضة صغيرة من حشيشة الشمول، وتغلى في لترين ماء حتى يصبح 1.5 لتر، ثم يصفى ويحلى بالسكر، فيؤخذ باليوم 3 مرات، كل مرة مقدار فنجان قهوة فاترا. يداوم على أخذ هذا العلاج فإنه ينفع للسعل المزمن والربو أيضا. ناخد اتصال. تفضل. في اتصال. ألو، مساء الخير. ألو. أهلا وسهلا. سلام. تفضلي. سلام. أهلين. السلام عليكم. عليكم السلام. يا هلا. تفضلي، أنت على الهواء. ألو. يا هلا، تفضلوا. ألو. أيوة سامعك أنا. تفضلي يا أختي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هلا. كيف الصحة؟ الحمد لله. أهلا وسهلا. تفضلي يا أختي. الله يسلمك. تفضلي سؤالك. ألو. تفضلي سؤالك. إيه، أنا عم أشكي من شو اسمه إجري. إيه؟ الركاب، وأيضا تحت أسفل هذا، وكمان المفاصل عندي شو اسمه. يعني كل مفاصلك عم تيجعك؟ إيه، في والله ستة بالبرد كله بيحرك علي. يعني كل مفاصلك عم بيجعوك، يعني مفاصل وأعصاب زي عندك. مفاصل أصابعي. كم سنة عمرك أنت؟ كم سنة؟ عمري 73. يا الله يقويكي. في معاكي سكر أو ضغط؟ في سكر وفي ضغط؟ يعني والله استعملت له شو اسمه زهر الزعرور؟ زهر الزعرور استعملت. طيب انت اما عم تاكلي؟ استعملت زهر الزعرور. ريحك زهر الزعرور من زمان استعملت. ريحك زهر الزعرور؟ ريحني بس مو كثير، فترة كثير. هو انت امراضك كثيرة ماشي. اسمعينا بحكي بشكل عام. انا جيت لعندك مرتين خلال ال 15 يوم، ما لقيتك. كنت مسافر والله، وهلا امتى اذا بدي اجيك؟ هلا انا موجود بالشام. بكره انا موجود. بكره موجود؟ بعده مو موجود؟ لا، على طول هلا موجود خلاص. تكرم. شكرا اتصال. اخذتي شي دواء من عندي ولا ما اخذتي دواء من عندي؟
ما قدرت اوصل لعندك. ماشي يلا اسمعينا. جاي ماشي مشان اخذ دواء من عندك، ما قدرت اوصل. ماشي يلا. ماشي. شكرا وهلا اتصالك. كمان في علاج آخر للسعال إذا كان مصحوب أيضا بالبلغم. آمل إنه هالوصفات هاي كلها تتدون. هاي الوصفة اللي بدي أحكيها هلأ كمان للسعال إذا كان مصحوب بالبلغم. يغلى مقدار ملعقة صغيرة من حبق الفيل. إما نقول حبق الفيل هو المردقوش أو المرزنجوش. يغلى مقدار ملعقة صغيرة من حبق الفيل اللي هو المردقوش بحليب بقري مقدار كاسي، كوباية يعني. فيؤخذ باليوم 3 كوبايات ساخنة. يداوم على أخذ هذا العلاج لمدة 7 أيام. هاي الوصفة أيضا تفيد السعلة المصحوبة اللي فيها بلغم. وأيضا هلأ في وصفة حكيتها اللي هي ورق الملفوف، حكينا عنها كمان بتعالج السعلة، حكيتها قبل شوي إذا كانت السعلة مصحوبة ببلغم. هلأ بدنا نحكي، أنا راح أجاوبك يا أخي الكريم بس أصبر شوي لأنه خلينا نعطي أيضا في وصفة تعالج السعال الناشف. 50 غرام من طحين، 60 غرام من عسل الصافي، 10 غرامات زنجبيل مسحوق تمزج مع بعض بشكل جيد. ويؤخذ من هذا المزيج كل يوم صباحا ملعقة كبيرة صباحا بعد الأكل لحوالي شيء 8-10 أيام بإذن الله. هاي الوصفة تعالج السعال الناشف. وأيضا هاي الوصفة اللي بدي أحكيها هلأ تعالج أيضا السعال. ملعقة صغيرة زنجبيل تمزج مع مقدار ملعقتين من العسل المصفى، ويؤخذ منها وكمان بنضاف عليها ملعقة كبيرة من الطحين. إذن هاي وصفة كمان تعالج السعال. يسحق ملعقة صغيرة زنجبيل وتمزج مع مقدار ملعقتين طعام عسل وملعقة كبيرة من الطحين. يؤخذ كل يوم ملعقة صغيرة صباحا على الريق لمدة أسبوع. طبعا في علاجات كمان كثيرة لكن حكينا هلأ بشكل مختصر لأنه هذا العلم بحر. حكينا بالنسبة للسؤال الأول 4 ديسكات. أول شيء أنا برأيي تاخد وصفة مقوي الدم، تين وتمر وزبيب وعناب. بعدين بتسوي الخلطة العشبية هاي اللي بدي أحكيها هلأ. 25 غرام ميرامية، 25 غرام بزر قريس، 25 غرام قنطريون صغير، 25 غرام إكليل الجبل. بنطحنوا وبنخلطوا مع بعض. أما طريقة هاي بدنا نسميها وصفة المقوي الدم. هاي يعني زي بتنشط العامل الداخلي أو عامل كاسل في امتصاص فيتامين بي 12 اللي هو فيتامين بي 12 مادة أساسية في تشكيل كريات الدم الحمراء. بتسهل زي إعطاء تأشيرة خروج الدخول إلى ضمن الأمعاء وبالتالي إلى الدم. يعني بدنا نسميها خلطة بي 12 منشان ما أتم كل شوية أقول ميرامية وبزر قريس وقنطريون وإكليل الجبل. إذن الوصفة المكونة من 25 غرام ميرامية، 25 غرام بزر قريس، 25 غرام قنطريون صغير، 25 غرام إكليل الجبل. هاي الوصفة بنسميها خلطة بي 12. هاي أما طريقة استعمالها، هاي كل يوم صباحا يغلى مقدار قشرة تفاحة ناشفة. بنجيب تفاح ومنقشره، اما ناكل التفاح ما بنكب القشر. كل يوم صباحا يغلى مقدار قشرة تفاحة ناشفة وحجم الجوز من الخلطة العشبية ب 12 على كاسة مي كبيرة ونص على النار 5 دقائق، ثم تطفأ النار وتحلى بالسكر وتترك لتبرد. ويؤخذ نصف الصافي صباحا على الريق والنصف الثاني مساء قبل الأكل بساعة. كل يوم صباحا يعمل مغلي جديد ويؤخذ بنفس الطريقة لفترة حوالي 10 إلى 12 يوم. بتكفي هاي الخلطة العشبية ب 12 بتكفي ل 10 أو 12 يوم. وإلى جانب هاي الوصفة بنفس اليوم في الخلطة تبع السندروس. 30 غرام سندروس، 30 غرام سندروس مستقي، يعني 30 غرام سندروس مستقي، 30 غرام سكر نبات، 100 غرام عسل صافي. طبعا بنطحن السندروس وبنطحن السكر نبات وبنخلطن مع 100 غرام عسل صافي. خلطة السندروس للعسل لآلام الظهر. إذن من هذا المزيج بتاخد
المريضة اللي معاها ضغط على النخاع الشوكي بتاخد من هذا المزيج العسل والسندروس وسكر نبات صباحا ومساء ملعقة صغيرة بعد الأكل بساعة، بكفيها شي 6 أيام. أما الوصفة تبع بي 12 كل يوم صباحا يغلى قشرة تفاحة ناشفة وحجم الجوز من الخلطة العشبية على كاسة مي كبيرة ونص على النار 5 دقائق، تطفأ النار وتحلى بالسكر وتترك لتبرد، ويشرب نصف الصافي صباحا على الريق والنصف الثاني مساء قبل الأكل بساعة. بس خلصتوا من العلاجين هدول فورا تاخد عشبة الفراسيون اللي هي مقوي للدم، وبنفس الوقت تعالج آلام الظهر. وأنا حكيت عن عشبة الفراسيون صباحا ومساء يغلى مقدار حجم الجوزي من عشبة الفراسيون على كاستين مي كبار حتى يصفي كاسة، ثم تطفأ النار وتحلى بالسكر. إذا طريقة عشبة الفراسيون كل يوم صباحا ومساء يغلى مقدار حجم الجوز من عشبة الفراسيون على كاستين مي كبار حتى يصفي كاسي، ثم تطفأ النار وتحلى بالسكر وتترك لتبرد لتصبح فاترة، ثم تصفى ويشرب الصافي قبل الأكل بساعة. يعمل بهذا صباحا ومساء لمدة 8 أيام. خلينا ناخد نشوف اتصالات علي على 446 5564 447 فينا ناخد SMS أستاذ أسامة؟ اتفضل. مساء الخير، بدي وصفة للاكتئاب والوسواس والأوهام والتعب النفسي لو سمحت. هاي الوصفة اللي حكيتها هي هلا بدي احكي جواب للأخت اللي اتصلت قبل شوي عندها وسواس. هي نفس الوصفة تعالج الأرق وقلة النوم والوسواس والاكتئاب وتسرع القلب ومهدئة. اللي هي عشبة حشيشة القطة. عشبة حشيشة القطة الفاليريانا أو إلى اسم ثاني الناردين المخزني. هاي طريقة استعمالها. إذن عشبة حشيشة القطة أو إلى اسم ثاني الفاليريانا أو الناردين المخزني، هاي تستعمل فقط ل5 أيام. كل يوم صباحا يغلى مقدار ملعقة صغيرة من عشبة حشيشة القطة أو الفاليريانا أو الناردين المخزني، نفس الاسم، بالشام معروفة حشيشة القطة. ملعقة صغيرة كل يوم صباحا من عشبة حشيشة القطة على كاسة مي كبيرة وربع على النار حتى يصفي كاسة. تطفأ النار وتترك لتبرد، ويشرب نصفها الصبح بعد الأكل بساعة، والنصف الثاني بنشرب المساء بعد الأكل بساعة. فقط استعمالها 5 أيام، فقط 5 أيام. عشبة حشيشة القطة الفاليريانا أو الناردين المخزني نفس الاسم، تستعمل فقط 5 أيام. أنا الناس بيسألوني، لكن الناس اللي أخذوا العشبة وحسوا بنتائجها ما بسمع صوتهم. هاي الوصفة تعالج الاكتئاب وتعالج الأرق وتعالج قلة النوم وتعالج الوسواس. يعني شغلة كبيرة هاي عشبة حشيشة القطة. شوفوا على الرغم من بساطتها كل يوم صباحا يغلى ملعقة صغيرة من عشبة حشيشة القطة أو الفاليريانا أو الناردين المخزني على كاسة مي كبيرة وربع حتى يصفي كاسة، ثم تطفأ النار وتترك لتبرد، ويشرب نصها الصبح بعد الأكل بساعة، ويشرب النص الثاني المساء بعد الأكل بساعة. فقط 5 أيام. بسمع كثير الناس بيحكوا لا هي علاجها فقط 5 أيام، ما أكثر من 5 أيام. أما في عشبة ثاني تعالج الوسواس القهري أيضا، اللي هي 20 غرام إنشارة مرة، 50 غرام لحاء الكينيا إنجليزي يكون. إذن هاي الوصفة اللي بدي أحكيها أيضا تعالج الوسواس القهري. 20 غرام إنشارة مرة، 50 غرام لحاء الكينيا إنجليزي، 10 غرامات رواند الصيني، 10 غرامات قشر الرمان شلينار له اسم، 10 غرامات قشر الرمان، 10 غرامات حشيشة القطة، 5 غرامات ورق الغار،
100 غرام سكر نبات مطحون، 150 غرام زبيب أسود كمان يدق حتى يصير عجينة. إذن هاي الوصفة كمان تعالج الوسواس القهري بشكل قطعي. 20 غرام نشارة مرة، 50 غرام لحاء الكينيا إنجليزي، 10 غرامات روان صيني، 10 غرامات قشر الرمان جلينار، 10 غرامات حشيشة القطة، 5 غرامات ورق الغار، 100 غرام سكر نبات مطحون، 150 غرام زبيب أسود. هدول كلن بنغلوا على 6 لترات مي حتى يصفي 4 لتر، ثم تطفئ النار وتترك لتبرد، ثم تصفى في قناني تختم وتوضع في البراد. يؤخذ منها تصور يوميا 3 مرات مقدار ملعقة طعام قبل الطعام بنصف ساعة. العلاج بيطول حوالي 6 شهور 7 شهور، يعني 6 لتر ليصفي 4 لتر. ال4 لتر كل يوم بدي ياخذ منا مقدار ملعقة طعام قبل الأكل بنصف ساعة. هاي الوصفة أيضا تعالج الوسواس القهري. هلا احنا هون في شغلة بالنسبة للأخ اللي عتبوا علينا، هو الظاهر انه ما شاء الله عنه فيش وصفة الا لازم يسر خبرة، وهذا حقه. هذه الوصفة احتمال يكون بنزل دم، احتمال البواسير. إذا كان في بواسير داخلية يؤدي إلى نفخة البطن ويؤدي إلى نزف أيضا. هاي ما إلا إلا بين وجبات الطعام عند الضحى وعند العصر يغلى مقدار ملعقة طعام من الميرمية وملعقة طعام من عشبة الآس على كاسة مي حتى الغليان، ثم تحلى بالسكر وتترك لتصبح فاترة، ثم تصفى ويشرب الصافي عند الضحى وعند العصر لمدة 3 أسابيع. هاي الوصفة تعالج النزف الناشئ عن البواسير الداخلية، وصفة ممتازة تعالج البواسير الداخلية. أما عن خروج الدم أحيانا والألم أحيانا، هذا مغص فيه مغص، ويخشى من أنه يتحول، قد يكون هذا المرض هو داء كرون. فهي الوصفة اللي بدي أحكيها هلأ تعالج داء كرون، تعالج داء كرون بإذن الله. هي عبارة عن 100 غرام من جذور اسمها الإنجبار، 100 غرام من جذور اسمها الإنجبار، و100 غرام من قشر الرمان المجفف، و50 غرام حبة البركة بنسحقوا مع بعض. إذا 100 غرام من جذور اسمها الإنجبار، و100 غرام من قشر الرمان يسحق أيضا، والإنجبار يسحق أيضا، و50 غرام حبة البركة بتنسحق أيضا، بنمزجوا مع كيلو عسل، ويؤخذ من هذا المزيج يوميا 3 مرات مقدار ملعقة صغيرة قبل الأكل بنصف ساعة حتى ينتهي المزيج مع كيلو العسل. إذا بعيدة مرة وصفة، هاي الوصفة تعالج داء كرون التي تسبب أحيانا مغص، وتسبب أحيانا ممكن يتحول داء كرون إلى مرض ثاني. وإذا كان في دم عم بنزل مع البراز، هو الوصفة هاي اللي هي الإنجبار. 100 غرام من الإنجبار يسحق بشكل جيد، و100 غرام من قشر الرمان يسحق بشكل جيد، و50 غرام من حبة البركة تسحق، بنمزجوا مع بعض، ثم بنمزجوا مع كيلو عسل، ويؤخذ من هذا المزيج يوميا 3 مرات مقدار ملعقة صغيرة قبل الأكل بنصف ساعة حتى ينتهي هذا المزيج. هاي الوصفة لا تعالج فقط داء كرون، لا تعالج فقط داء كرون. هاي الوصفة أيضا تعالج أمراض أخرى. إذا كان في هناك نزف بالمثاني، إذا كان في نزف بالمثاني، يا ناس بيصير في خربطة، آمل تنتبهوا لهذا الكلام. إذا كان في نزف بالمثاني، وإذا كان في قرحة في المعدة، وإذا كان في سل أيضا في الرئة، وإذا في حتى سرطان في الرئة، ولنزف المثاني، وأيضا تفيد أيضا في قرحة المري، وتفيد أيضا في ارتجاع المري. صيدلية كبيرة هاي الوصفة. هذا المرض اللي هو الأنجبار كان له اسم في الماضي، يعني أنا كنت كتير أتغلب بين الاسم العصري وبين الاسم القديم في الطب. داء كرون كان اسمه سحج الأمعاء في الطب القديم، يعني تسمعوا كلمة سحج الأمعاء هي داء كرون. أما حاليا اسمه داء كرون.
هاي الوصفة اللي حكيتها هلأ تعالج التهاب المعدة، وبعود بعيدا بشكل منسق هلا، التهاب المعدة وقرحة المعدة والسل الرئوي حتى سرطان الرئة، وتفيد أيضا في أمراض الصدر، واللي أهم من هيك نزف المثاني اللي كنا نتغلب فيه كثير. بيجوا ناس مثلا سرطان بروستات بعطيهم وصفة القتاي الفقوس ما بطيب، بدون مناقشة بعرف إنه في مشكلة في المثاني، بعطيها هاي الوصفة بإذن الله بطيب عليها. وأيضا تعالج قرحة الرحم، وأيضا تفيد في علاج ارتجاع المري. ماشي، اللي هي عبارة عن 100 غرام انجبار مطحون، 100 غرام قشر رمان، 50 غرام حبة البركة مطحونة، بنمزج مع كيلو عسل، ويؤخذ من هذا المزيج ملعقة وسط قبل، ما ملعقة خليها وسط أكثر أحسن، قبل كل وجبة طعام بنصف ساعة. هيك بكون جاوبتك يا أخي الكريم، ورفعنا العتب علينا والله يعطيك العافية. كمان SMS: السلام عليكم، إذا في مجال وصفة عشبية لدوالي الخصية، حلقتين ماضيتين ما جاوبتوني بسبب ضيق الوقت، ويعطيكم العافية. إذا كان هناك عم بشكي من دوالي الخصية، ممكن إذا جاب 3 ملاعق من الخردل وحطن فيه 5 لترات من المي فاتر، وكل يوم يحط إجريه حوالي نص ساعة، حوالي نص ساعة، هاي بده يسويها لحوالي شهر، وهي بتفيد أيضا في آلام الإجرين الناتج عن السكر. وبنفس الوقت بدك تدهن من زيت الخردل كل يوم المساء دهني قبل النوم، تدهن دوالي الخصية. كمان في عنا SMS: السلام عليكم، ظفر إبهام القدم ينحني وينغرس في اللحم، هل من علاج؟ والله هاي ممكن هالوصفة هاي تفيده. يجيب فنجان قهوة من زيت الزيتون، يضع فيها قليل من ملح الطعام، يذوبها مظبوط، كل يوم مساء يدهن قبل النوم. على 446-5564 447-0106 عم تلقى الاتصالات. SMS على 1767. أعاني من الدوخة بشكل غير طبيعي وارتخاء في الجسم، عملت التحاليل وما في شيء غير شوية كوليسترول. بالنسبة للدوخة إلى أسباب كثير. الدوخة أحيانا بتكون الدوخة ناتجة من الدماغ. هاي الوصفة الأولى اللي بدي أحكيها تعالج الدوخة في الرأس. يحمص 100 غرام هند شعيري على النار، ثم يضاف إليها 75 غرام سكر نبات، بنطحنه بنخلطه مع بعض، ويؤخذ من هذا المزيج كل يوم صباحا ملعقة صغيرة صباحا على الريق لمدة 12 يوم. هاي الوصفة تعالج الدوخة اللي جاي من الرأس. وهي وصفة ثانية أيضا لعلاج الدوخة كمان الجاي من الرأس. توضع حجم الجوزة من التمر هندي في كوب ماء، وتترك من المساء حتى الصباح، وفي الصباح تمرس وتصفى بالشاش وتحلى بالسكر وتشرب على الريق. هاي مرة بتنشرب على الريق، ومرة المساء كمان الصبح بنحط حجم الجوزة من التمر هندي ونتركها للمساء، وتشرب أيضا قبل الأكل بساعة لمدة 12 يوم. هاي الوصفة تعالج الدوخة الناتجة عن الرأس. وأيضا في هناك دوخة أيضا، هاي الوصفة اللي بدي أحكيها بتعالج أيضا الدوخة، اللي هي حبتين من حب الهيل كل يوم 3 مرات. حبتين من حب الهيل، حب الهيل اللي بنحط على القهوة، كل يوم 3 مرات. يمضغ حبتين من حب الهيل كل يوم 3 مرات، حبتين الصبح، حبتين الظهر، حبتين المساء بعد الأكل لمدة 4 أيام. هاي الوصفة رائعة جدا أيضا في علاج الدوخة. كمان في دوخة بتحصل أحيانا أثناء السفر، يعني بس حدا بده يسافر أو يطلع في البحر أو بالباخرة بتجي دوخة فورا. قبل السفر بياخذ مسحوق الكزبرة صباحا ومساء ملعقة صغيرة، وبشرب، بياخدها بعد الأكل بساعة، وبشرب وراها شوية مي لمدة 6 أيام. هاي الوصفة بتفيد في السفر ولا بيظهر عليه أي عوامل الدوخة. والوصفة هي عبارة عن 50 غرام من الكزبرة، يسحق مقدار 50 غرام من الكزبرة فقط. إذا انطحن 50 غرام من الكزبرة وتؤخذ قبل السفر بأسبوع. يؤخذ مسحوق الكزبرة صباحا ومساء ملعقة صغيرة، ويشرب فوق قليل من الماء لمدة 7 أيام.
هاي بتفيده كثير، ما بعود يحس بدوخة لا أثناء السفر ولا أثناء، يعني ما بعود حتى يصيبه دوار البحر. شكرا كتير لك الباحث وخبير الأعشاب أسامة عبد الرحمن. حلقة اليوم تعاد يوم الثلاثاء الساعة 6 المساء، ويوم الجمعة الساعة 4 العصر. إن شاء الله بنرجع نلتقي معكم بنفس الموعد الاثنين القادم. كل التحيات مني أماني، وأكيد من علي البيطار اللي رافقنا بالإخراج. مشكورا، إلى اللقاء.